انا ام يوسف العوافي، ونتمنى ان شاء الله ينجحوا، وندعي لهم ديما ودعوي الخير، ربي يحفظهم وربي ان شاء الله العقوبة la finale. تدعي له كل يوم؟ ندعي له صبح وعشوه في كل وقت. كنت نبكي، غاضني وغاضوني وليداتي، بصح مليح ما كان كيف وخلا. تحيا l'Algérie. الجزائر complet و ça fait plaisir، وتحيا الرجالة ومازالوا الرجالة. انا مع بوقره وبالماضي. تحيا الجزائر، وان شاء الله la finale ندوها حنايا. فرحونا خويا ويعطيهم الصحة بوقره، ان شاء الله ندوها وان شاء الله qualifiés ان شاء الله. الحمد لله كي ربحنا 1 2 3 viva l'Algérie. تحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie، رانا مع وندوها ان شاء الله، ندوها منا ما تخرجش ال finale تاعنا، ال finale ندوها بالسيف. viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie.